وحش اخر خاوتي، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. شوفوا داك la couleur وشنو خاوتي، ما فيش سعر بصح خاوتي دير فوق 150 الف. هذه X4 الله يبارك. وال moustache تاع عمك ما كان نقولوا اسمه، ما يحبوش حتى في اليوتيوب، ما يحبوش اسمه لانه سفاح والداخل الشبوب والهبوب. وانت مازال ما ضربت ال like، اضرب ال like دعم خوك وصلي على النبي تربح. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. ربع بواقات يا حبيبي، ام صحابها اللي يديروا 150 الف كاع راهم ليه. شوف شوف حبيبي شوف، الله يبارك. واحد التفاصيل، واحد التفاصيل، شحال شابين شحال شابين، الله يبارك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم اضرب الله دعم خوك وصلي على رسول الله، ونروح لسيارة اخرى. وحش اخر، صلوا على رسول الله، من شركة BMW من المانيا، M4 واحدة اخرى ثاني. السعر تاعها تقريبا 3 ملاير جزائرية. شو الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال. او مدفع خاوتي، اضرب الله دعم خوك وصلي على النبي تربح. الله يبارك الله يبارك. البواقات يا محاينك يا حبيبي. سيد عمراء شلل عينيك كيما راني نشللهم انا ثاني. 1137 الف اورو، 2023 جديدة ماشي ماشية. ان شاء الله ربي يرزقكم الحلال. صلوا عليه. روحوا لطوموبيل واحدة اخرى. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. من la maison BM في مدينة فرايبورغ بالمانيا، عم دايرين تخفيضات ينحوا 4000 اورو، وكاين تخفيضات خاوتي. بصح شنو تخفيضات خاوتي بالنسبة لينا حنا العباد العاديين؟ معناتها انت ما تشري هذه ب 100000 اورو، 100000 اورو حنايا دير لك زوج ملاير ولا زوج ونص، معناتها راهي دير لك حاجة في البلاد. الله غالب، هما هنا ينحي لك حتى 10000 20000 اورو ما تساعدناش، لازم احنا يديروا لنا 75% تخفيض باش يساعدنا. المهم صلوا على رسول الله تربح. وراهم غير الوحوش هنايا، غير الوحوش، غير الوحش الخوه. الله يبارك الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال يا ربي. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. عدنا ال X5، كاين 3 طوموبيلات. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. كل وحده والسعر تاعها، لكن ندخلوا منا خاوتي ونشوفوا الاسعار. المهم خاوتي السعر تاعهم كاع قريب 3 ملاير تقريبا كاع 3 ملاير. ناخذوا مثلا كيما هذه باش ما نقعدوش نخلطوا. هذه خاوتي كانت تدير 128000، رجعوها 109000، ومن بعد زادوا نقصوا لها ولات 805، استغفر الله، ولات 109000. 109000 خاوتي راه قريب 2 ملاير ونص. هذه راك تشوفوا فيها قدامكم. صلوا على رسول الله تربح، اضرب الله دعم خوك ونروحوا اللي قدامها شوفوا شحال دير. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه ال X5 خاوتي ثاني نقصوا لها ثاني، كان اللي راهم دايرين لها تخفيض كي شغل تخفيض قلت لكم تاع ماشي تاعنا، حنا زواوله نحبوا التخفيض كبير، نحبوا تخفيض هذاك تاع 75%. دير 113000 اورو خاوتي، جديدة في الكارت، مازال ما مشاتش، 2023 تدخل الجزائر. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. 113000 خاوتي راه يقول زوج عروق ونص، زوج ملاير ونص. صلوا عليه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نروحوا لهذه اللي قدامها، نجوا لهذه اللي قدامها خاوتي. وما قلت لكم كاين 3، كل وحده والسومه تاعها، هما كاع 2023 على حساب les options خاوتي، على حساب الموتور شحال كبير، على حساب شحال ماشية. كاين اللي ماشي 10000 ولا 5000، هما كاع السعر تقريبا كيف كيف خاوتي. بصح وشنو هي تختلف في الموتور، يختلف في الموتور، كاين كل واحد وكيفه. هذه 122000 معناتها تقريبا 3 واحد الزوج عروق و700، جملة و700، 0 كيلومتر ماشي ماشية. المهم خاوتي، وش نقول لكم؟ ربي يعطيكم الخير، ربي يحفظكم. وصلنا ان شاء الله la fin تاع الفيديو. اضرب الله دعم خوك وصلي على رسول الله. المهم خاوتي، صلوا على رسول الله تربحوا. انا درنا فيديو، على بالي بلي هذا خاوتي فيه غير دقيقه، انا وليت ندير بالدقيقة باش كل واحد يشوف الحاجة اللي تبغيها. درنا لكم فيديو ان شاء الله على بيام جدد 2023، كاين اللي فيهم تخفيض. قلت لكم التخفيض حنا زواوله ما يخرجش علينا، يدير لك 10% 20% ما يخرجش علينا حنا، يخرج على الالمان اللي ما يخممش، اللي ما عنده لا عيسى لا قدر في حياته، يخدم يرقد يشري دار بالبنكه. من احنا بالنسبة لينا حرام، هما بالنسبة ليهم عادي، يشري طوموبيل اللي يبغي. وحتى الالماني العادي ما حش يشري طوموبيل كيما هذه خاوتي، هذا واحد businessman ولا هادو داني يديروا كاع 2 ملاير. راك تشوفوا فيهم اللي مشينا عليهم كاع تقريبا كاع يديروا 2 مليار. المهم صلى على رسول الله، ضرب الله دعم خوك واشتركوا معنا خاوتي، ولا تكون من الحاسدين. على بالي ماشي حساده، كاين اللي مسكين والله غير يتفرج يحب يدير لك like ينسى، وكاين مسكين اللي ما يعرفش يشترك. بصح كاين هذوك اللي يعرف يشترك ويعرف يدير ال like وما يحبش يدير لك بالعاني، هذاك اللي انا من تقلقني شوية. المهم رانا في la maison تاع بيام، كملنا التصوير. صلى على رسول الله، ان شاء الله ربي يرزقك وحده كيما هذه كي تصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم وكي دير لي اشتراك يوتيوب، فيسبوك، تيك توك. صلى على رسول الله، السلام عليكم.